ايه الاخبار يا جدعان؟ عاملين ايه؟ النهارده جبت لكم ريفيو لكيبورد جديد. الكيبورد ده ميكانيكال كيبورد. اسمه من شركة تكنو زون. اسمه اي 22. الكيبورد ده بيجي ببلو سويتشز. للي مش فاهم يعني ايه بلو سويتشز، كل ميكانيكال كيبورد هو فيه نوعين من الكيبورد. ممبرين اللي هو بيكون الكيبورد العادي خالص، وفي الكيبورد اللي هو بيكون ميكانيكال، كل كيبورد كل كليك مستقلة بنفسها. نوع السويتش بيفرق في صوت الكليك والقوة اللي انت بتحتاجها عشان تدوس على الكليك. فده في بلو سويتشز اكتر، سويتش فيه بتعمل صوت. دي بتبقى حلوة قوي، بتدي تايبنج اكسبيرينس حلوة. وفي ناس بتحبها للجيمنج. من رأيي ان الريد احسن، بس هي برضو ايه لذيذة. طيب، بعد كده هنقول على المميزات والعيوب. تمام. اول حاجة نفتح بيجي طبعا، انا حبيت ان انا فتحتها قبل كده وجربته كل حاجه، بس انا حبيت ان انا افتحها تاني قدام الكاميرا. الكيبورد طبعا هو بيميزه حاجه، هو مايكرو ميكانيكال، هو صغير. الكيبورد اصلا حلو قوي للجيمرز، مثلا اللابتوب جيمرز او كده، لان هو حجمه صغير، بيتشال في شنطه اللابتوب بسهوله، مش تقيل. هنقول دلوقتي مميزاته وعيوبه كلها، بس انا حبيت اقول لكم ان هو صغير. فيه حوالي بس 60 زرار يعني. اقل طبعا من الكيبورد العادي، ما فيهوش ولا النمبر باد اللي بتبقى هنا، ولا في F1 و F2 كده. كل ده بتعوض عنه عن طريق انك بتدوس على زرار الفانكشن، وكل حاجه تحتيها مكتوب انت بتستخدمها تاني في ايه. تمام. طيب ننزل دول على جنب كده. طبعا هو USB بيتوصل هنا، مايكرو USB اللي هي بتاعت الموبايلات عادي، وتوصلها في اللابتوب او البي سي بتاعك USB عادي. مواصفات الكيبورد. اول حاجه الكيبورد صغير جدا، دي من اهم ميزاته. الكيبورد 29 سنتي في 10، فحجمه صغير. هو حتى بيقولوا عليه 60%، يعني 60%، يعني هو 60% من حجم الكيبورد العادي. وزن الكيبورد حوالي نص كيلو. طبعا 500 جرام، يعني مش تقيل. حلو قوي في ان انت تتنقل بيه او كده. عشان كده انا بخاطب الفئه يعني بتهيألي الكيبورد ده حلو قوي للناس اللي بتتنقل لابتوب جيمر او كده، بتحتاج انك تتنقل بكيبورد. طبعا في ناس ما بتفتحش للكيبورد بتاع اللابتوب. تالت ميزة عندنا، وهي ان الكيبورد بيجي في عربي في ال في الزراير، بيبقى فيه لغة عربية. العربي مش موجود في كل الكيبوردز الميكانيكال، فدي حاجة كويسة واضافه حلوه جدا. يعني اتمنى انها تبقى موجوده على طول، لان مش كل الناس حافظه اماكن العربي فين لو عايز تكتبه. الكيبورد بيجي طبعا RGB، كل صف بيبقى لون. تمام. طبعا هنجربه دلوقتي وكل حاجه تمام، بس حبيت اقول لكم يعني هو RGB، بس مش بتقدر تتحكم في كل حاجه على حده. يعني الصف ده ثابت بلون، وده ثابت بلون، وده ثابت بلون، وده ثابت بلون. ينفع تغير المود، تخليه ينور بطريقه معينه، يطفي من هنا وينور من هنا بتسلسل معين، بس ما ينفعش تغير لون الزر نفسه. طيب هنتكلم عن مميزات الكيبورد بسرعة. أول حاجة طبعا حجمه الصغير. الكيبورد ده 60% من حجم الكيبورد العادي. تاني حاجة الكيبورد ده فيه عربي، ودي حاجة مش موجودة في كل الكيبوردز الميكانيكال، ومش كله للأسف بيهتم بيها. طبعا RGB بنقدر إن احنا نغير المود، أهو زي ما قلت لكم، ده مود معين أهو. في حوالي 7 مودات أو حاجة. المود ده بيخلي الصف اللي انت بتدوس عليه، الزرار اللي انت بتدوس عليه الصف بتاعه ينور. ده بينور التنوير العادية. ده حلو، المود ده بتدوس بيقوم عامل لك زي حلو جدا. بس للأسف هو انت كل زرار ليه لون معين، هيفضل هو اللون، بس انت بتغير السيكونس. في ميزة حلوة قوي عجبتني، اللي هي بتاعة الستارت بوتن هنا. ساعات وانت بتلعب بتدوس عليه بالغلط،
هنا اهو عملوا هنا زي لوك ليه بتقفله لما بتدوس فانكشن وتقوم دايس عليه. مش عارف فانكشن وتدوس عليه بيقوم منور، ساعتها كده هو معمول له لوك كده، انت مش هتقدر تستخدمه، حتى مش هتقدر مثلا تدوس عليه بالغلط او كده وانت بتلعب. الميزه اللي بعد كده اليو اس بي، تقدر ان انت تشيلها، فدي حاجه كويسه ان السلك مثلا لو باظ تقدر تجيب غيره وتقدر تشيله في الشنطه بسهوله على الكيبورد نفسه، وده احسن من لما يبقى السلك اتاتشد في الكيبورد نفسه. العيوب بتاعت الكيبورد بقى، اول حاجه الكيبورد، هو دي ممكن حد ما يعتبر، مش كل الناس تعتبرها عيب، بس هو الكيبورد كليكي جدا، يعني بلو سويتشز تعمل صوت عالي، يعني فعلا صوت عالي، فممكن الناس ما تحبش ده، يعني بعض الناس ممكن تحب ده وفي ناس لا. خصوصا الستريمرز الموضوع ده بالنسبه لهم هيبقى مش كويس، عشان طبعا هيبقى باين في صوت الستريم، يا اما بقى لازم يظبط السيتنج، او لو انت بتتكلم مع اصحابك برضه هيسمعوا صوت الايه، الكليكس، لو بتتكلم ديسكورد او تيم سبيك. العيب اللي بعد كده ما عندناش زراير دايركت للاسهم، لازم تدوس فانكشن عشان تستخدم الاسهم. بس في برنامج هحط لكم اللينك بتاعه في الديسكريبشن، البرنامج ده بيخلي الزراير يبقى ليها زي فانكشن تانية، عمل تاني او كده، فتقدر ان انت كده كده الالت اللي على اليمين، كده كده الالت اللي على اليمين والكنترول تقريبا دي ملهاش لازمه، اللي هي بتفتح المنيو وكده، تقدر مش بتستخدمهم، فهي الاسهم اولى. يعني الحاجه الوحيده اللي هتبقى رخمه وانت تستغنى عنها اللي هي علامه الاستفهام، لو حولتها لسهم لفوق طبعا تمام، هتضطر ان انت تستغنى عن علامه الاستفهام. وفي ناس ممكن تتعود انها تدوس فانكشن قبلها، فاهم؟ فالموضوع بس فكره ان انت تعود. العيب اللي بعد كده ان كل لون ثابت، كل زرار ثابت لونه، ما ينفعش انك تغير اللون في الزرار، بس ينفع تغير ترتيب، يعني ينفع اغير الترتيب. بصوا ينفع اغير الترتيب بتاع السيكونس بتاع الار جي بي، ينفع تغيره. العيب اللي بعد كده ان مفيش ستاند تسند عليه ولا حاجه ترفع اللابتوب وتنزله، هو للاسف جاي كده ومفيش اي اكسترا. العيب اللي بعد كده مفيش سوفت وير للكيبورد للاسف. دخلت على الموقع بتاع تكنوزون وما لقيتش ما لقيتش اصلا عندهم سوفت وير للكيبوردز. العيب اللي بعد كده ان مفيش حاجه ميتال في الجهاز، كله بلاستيك، مش ممكن نعتبره عيب عادي، بس تحس ان هو مش متين قوي، بس هو عموما شكله حلو، يعني مش هحب الشكل السامبل العادي خالص، بس كنت هنبسط اكتر لو مثلا القاعده بتاعته ميتال او حاجه، بس ده ممكن عشان سعره قليل، هقوله لكم في اخر الفيديو. بعد كده العيب الاخير ان الحروف العربي مش بتنور. عندنا حروف الانجليش هي الشفافه اللي بيبان النور من تحتها، حروف العربي تحس ان هي مكتوبه، يعني مش مكتوبه بالايد طبعا، مكتوبه بس مش بتنور. فانت لو انا قافل النور هوريكم دلوقتي، شايفين منور، بس للاسف الحروف العربي مش منوره، فانت لو بتكتب في الضلمه والحروف العربي هي اللي بتستخدمها مش هتبقى مبسوط قوي في التجربه. خلاصة الموضوع، لو انت عايز كيبورد صغير تمام وار جي بي وفي زراير عربي وسعره كويس، وما عندكش اي مشكله في البلو سويتشز اللي بتعمل صوت ممكن يزعج بعض الناس، يبقى الكيبورد ده ليك جدا جدا، خصوصا لو انت لابتوب جيمر، عشان ده صغير تقدر انك تنقله بسهوله جدا. بالنسبه لسعر اللابتوب، سعر اللابتوب بتروح ما بين، هو في جاب شويه في السعر من 350 ل 450، على موقعهم ب 450، لقيته اقل بره في جوميا، ولقيته في سوق ب 400، وهو نفسه مفيش مشكله، ممكن يكون كانوا منزلين عليه سيل او حاجه في قبل كده. المهم هو من 350 ل 450، وهحط لكم اللينك بتاع الشراء في الديسكربشن. دلوقتي انا هسيبكم مع تيست لصوت الكيبورد، وهوريكم كمان المود بتاع كل المودز بتاعت الايه الار جي بي دلوقتي. طيب دلوقتي احنا هنجرب المودز بتاعت الار جي بي. ده اول واحد، ده اللي هو طبعا بتلف، ده تاني واحد، ده لما بندوس بتعمل كده حركات، تعمل خط كده كامل، ده العادي خالص اللي هو بينور كله، ده بيعمل فيد اوت وفيد ان، هو الالوان مش باينه قوي في الفيديو بس هي فعلا حلوه. الكيبورد يا جماعه كليكي جدا، بيعمل فعلا صوت عالي، شايف انتوا اكيد باين في الفيديو.
دلوقتي هقفل النور وهوريكم اللي بيبقى عامل ازاي في الضلمه. تمام، بس كده نكون خلصنا الفيديو، واتمنى يكون عجبكم، وسبسكرايب ولايك وشير، ومع السلامه.